الطلاب الأعزاء عاملين إيه أولياء أمور الصف الرابع الابتدائي؟ يا رب تكونوا في أفضل حال دائما وأبدا. يلا بينا نكمل منهج الدراسات الاجتماعية ونشرح مع بعض النهاردة درس بعنوان الطقس والمناخ. يعني إيه طقس ومناخ؟ وإيه الفرق ما بين كلمة طقس وكلمة مناخ؟ يلا بينا نعرفهم. يلا بينا درس سهل في كلمتين. يلا. ببساطة خالص، عارف الصورة دي انت ممكن تشوفها فين؟ ايوه صح، انت ممكن تشوفها في التليفون وممكن تشوفها في التلفزيون. طيب بتحكي ايه الصورة دي؟ اقول لك الصورة دي بتحكي الجو عامل ازاي، الجو حرارته قد ايه، هل في امطار ولا مفيش، في رياح ولا مفيش. طيب هل الكلام ده مهم ليا كطالب او كمعلم او كاي حد؟ اقول لك مهمه طبعا. ليه بقى؟ لان لو الجو حر هضطر ان انا البس هدوم خفيفه. طب لو الجو برد البس هدوم تقيله. طب لو الجو فيه رياح وامطار مش هنزل من البيت. فالحاجات والمعلومات اللي بتقدمها لنا النشره الجويه او نشره الطقس او نشره المناخ بتديني معلومات مهمة جدا تنفعني في حياتي. تنفعني في حياتي وضرورية جدا. يبقى انا لما اعرف حالة الطقس والمناخ ده بيفيدني ولا ما بيفيدنيش؟ بيفيدني طبعا. طب بينا بقى نعرف ايه الفرق ما بين كلمة طقس ومناخ. يلا بينا. كلمة طقس هذا المصطلح ايه الفرق ما بينه وما بين كلمة مناخ؟ اقول لك ببساطة، الطقس بيوصف حالة الجو. طب بيوصف ايه في الجو؟ اقول لك بيوصف الحرارة، الرياح، الامطار، بس خلال فترة زمنية قصيرة اللي هي ممكن تكون يوم، اسبوع، شهر. يبقى الطقس بيوصف حالة الجو خلال فترة ايه؟ قصيرة. طيب القصيرة دي قد ايه؟ يوم، اسبوع، شهر. طب المناخ، اقول لك المناخ بيوصف برضو حالة الجو. طيب قلنا هنوصف الجو من حيث كام حاجة؟ 3 اللي هم ايه؟ حرارة، رياح، امطار. بس المناخ بيوصف حالة الجو خلال فترة زمنية ايه؟ طويلة. عكس الطقس قصيرة. طب الطويلة دي قد ايه؟ فصل او سنة. الفصل ده اللي هو 4 شهور والسنة دي اللي هي 12 شهر. يبقى تاني، ايه الفرق ما بين الطقس والمناخ؟ اقول لك الطقس هو وصف حالة الجو من حيث كام حاجة؟ 3. قول معايا: حرارة، رياح، امطار، خلال فترة ايه؟ قصيرة اللي هي قد ايه؟ يوم، اسبوع، او شهر. طب المناخ اقول لك شبه الطقس، بس ايه الفرق؟ ان المناخ بيوصف حالة الجو خلال فترة زمنية طويلة اللي هي قد ايه؟ فصل او سنة. يبقى الاختلاف ما بينهم في الفترة الزمنية. انتوا عارفين الخريطة دي؟ احنا خدناها قبل كده، انتوا شطار وبتجاوبوا معايا. هي دي خريطة افريقيا، وباللون الاحمر دولة احنا عارفينها اللي هي ايه؟ مصر. ممتازين. تقع شمال شرق افريقيا، خدنا المعلومة دي قبل كده. طب الدولة اللي باللون الاخضر اللي هي الصغيرة دي اسمها ايه؟ اقول لك دي دولة اسمها سيراليون. طب الدولة اللي باللون الأسمر دي اسمها إيه؟ أقول لك دولة اسمها ملاوي. طيب هل الدول ال3 دول شبه بعض في مناخهم؟ تقول لي على طول لأ. يعني مصر مختلفة عن سيراليون، مختلفة على ملاوي؟ أقول لك كل الدول مختلفة في مناخها. طيب تعالى كلمنا عن مصر، هو مناخها عامل ازاي؟ اشرح لي كده. دي احنا عارفين ان هي مصر بلدنا العزيزة. مناخها بيتصف ان هو مناخ صحراوي حار. طب يعني ايه صحراوي حار؟ اقول لك الصحراوي الحار ده بيتصف ان هو معتدل ممطر في الشتاء، يعني الجو حلو وفي مطر في الشتاء. في الصيف بقى حر ومفيش مطر، ده فصل الصيف في مصر. طيب أدا مصر. الدولة اللي بعد كده اللي احنا عارفينها اللي هي دولة اسمها ايه؟ اللي هي هنا في غرب افريقيا، اسمها احنا قلنا اسمها من شوية سيراليون. طيب سيراليون دي بتتصف بايه؟ اقول لك ده مناخها استوائي. طب الاستوائي ده ماله؟ اقول لك ان الاستوائي طول السنة حر، طول السنة مطر، الاتنين مع بعض. اقول لك يعني طول السنة جو حر وطول السنة في امطار، الاتنين مع بعض. الاتنين مع بعض. طيب الدولة التالتة اللي هي موجودة في جنوب افريقيا اسمها ايه؟
ملاوي، انت جاوبت صح. الدولة دي اسمها دولة ملاوي. طب ملاوي مناخها اسمه ايه؟ اقول لك مناخها اسمه مداري حار. طب المناخ المداري الحار بيتصف بايه؟ تقول لي ان الصيف بتاعه دافي، او الصيف دافي ممطر، والشتاء جاف بارد. يعني ما عندهمش امطار في الشتاء. تقول لي الشتاء بتاعهم جاف. عكس مين؟ عكس مصر. طيب ادينا عرفنا الثلاث دول دول كمثال لمناخ جوه قارة افريقيا. طيب فهمتهم. تعال نقولهم تاني عشان اتأكد انك فهمت. تعال بينا نقولهم تاني. اول دولة تقع في شمال شرق افريقيا اللي هي مين؟ مصر. طيب مناخها ايه؟ هتقول لي على طول صحراوي حار. طب الصحراوي الحار ده ماله؟ هتقول لي ممطر معتدل في الشتاء، حر مفيش امطار في الصيف. حر مفيش امطار دي اسمها جاف. ماشي. طب سيراليون مناخ استوائي. طب كلمة استوائي دي يعني ايه؟ يعني طول السنة حر طول السنة مطر. الاتنين مع بعض يا مستر. الاتنين مع بعض يا مستر. طيب الدولة التالتة ملاوي. طب ملاوي دي مالها؟ هتقول لي مناخ مداري حار. طب المداري الحار ده ماله؟ هتقول لي دافي ممطر في الصيف، جاف بارد في الشتاء. عكس مين؟ عكس مصر. مصر امطارها في الشتاء، ملاوي امطارها في الصيف. صعب ده؟ اعتقد ان هو مش صعب وانت فهمته. اعتقد ان هو جزء سهل مش صعب. طب عشان اتاكد انك فهمت احنا متعودين نعمل ايه على طول يا مستر؟ انت ما بتعديش حته غير لما بنحل. يلا بينا نحل عشان اتاكد انك فهمت. انت مع مستر بشوي فؤاد لازم اتاكد انك فهمت. السؤال الاول، ضع علامه صح او علامه خطا امام العبارات التاليه. 1. الطقس يصف حاله الجو خلال عام. طقس خلال عام يعني 12 شهر؟ لا غلط. الطقس بيوصف حالة الجو خلال فترة قصيرة. طيب 2. المناخ يصف حالة الجو من حيث الحرارة فقط؟ لا الإجابة غلط. الطقس والمناخ الاتنين مع بعض بيوصفوا حالة الجو من حيث 3 حاجات: حرارة، رياح، أمطار. 3. مصر تتصف بالمناخ المداري الحار. مداري حار مصر؟ لا طبعا، مصر مناخها صحراوي حار، انما ملاوي هي اللي ايه؟ مداري حار. 4. تسقط الامطار في سيراليون طوال العام. سيراليون استوائي، امطارهم طوال العام وحرارة طوال العام، يبقى الاجابة صح. 5. النشرة الجوية تفيد بالتنبؤ بنوع الملابس. احنا قلنا من شوية لو حر خفيف، لو شتاء اتقل، يبقى الإجابة صح. ودي مش صعبة. أدى المجموعة الأولى من الأسئلة وسهلة. تعالى بقى أكد على نقطة مهمة برضه عشان أتأكد إنك فهمتها، هي جزئية الأمطار. تعالى مجموعة تانية من الأسئلة ونحل فيها معلومات عن الأمطار. طيب السؤال التاني بيقول إيه؟ السؤال التاني، ضع علامة صح أمام موسم سقوط الأمطار. مصر أمطارها في الصيف ولا في الشتاء ولا طوال العام؟ انتوا جاوبتوا صح شطار. احنا عايشين في مصر وعارفين الامطار تسقط في فصل الشتاء. طيب سيراليون اللي هي مناخ استوائي، صيف شتاء طوال عام. انتوا ممتازين، هي طوال عام صح. طب الدولة الثالثة اللي هي ملاوي، صيف ولا شتاء ولا طوال عام؟ يبقى دي صيف. عكس مين؟ عكس مصر في فصل الشتاء. ادي المجموعتين بتوع الاسئله، وده جزئيه سهله وانت فهمته وانا فرحان بيك. يلا بينا على الجزء اللي بعد كده اللي هو اسهل من ده. يلا بينا. احنا عرفنا انه الطقس والمناخ الاتنين بيوصفوا حاله الجو خلال فتره. طب بيوصفوا حاله الجو من حيث ايه؟ حراره، رياح، امطار. طيب هنا في سؤال، هو انا اقدر اعرف درجه الحراره دلوقتي ازاي؟ هو انا اقدر اعرف كمية المطر؟ هو انا ممكن اعرف اتجاه الرياح وسرعتها؟ ده كله ممكن اعرفه. طب هنا السؤال برضو، ايه الحاجات اللي تعرفني الكلام ده؟ اقول لك مثلا الحرارة انا لو عايز اعرفها ازاي؟ من خلال حاجة اسمها الترمومتر. يبقى انا بقيس الحرارة بالترمومتر. طب المطر اقيس المطر ازاي؟ هتقول لي على طول يقاس المطر بحاجة اسمها مقياس المطر.
طيب ده الحرارة والمطر. الرياح هنا في حاجتين فيها. أنا لو عايز أعرف سرعة الرياح هستخدم جهاز. طب إيه الجهاز اللي بيقيس سرعة الرياح؟ الجهاز ده اسمه الأنيميتر. أنيميتر. صعب ده؟ مش صعب. طيب الاتجاه بقى، أنا عايز أعرف الاتجاه، الرياح جاية منين ورايحة فين. هنا عندي حاجتين، لا إما دوارة الرياح لا إما جورب الرياح. دي صعب؟ لا مش صعب. يبقى تاني كده تعال نقولهم بشكل أسهل. الرياح حاجتين، الحرارة حاجة واحدة، المطر حاجة واحدة. طب تعال نروح من الأول خالص اللي هو أنا عايز أعرف عناصر المناخ عاملة إزاي. حرارة مطر رياح. الحرارة قيسها بإيه؟ أنتم ممتازين وقلتوا بقيسها بالترمومتر. طيب قيسها بإيه؟ بالترمومتر. المطر أنا لو عايز أعرف كمية المطر اللي بتسقط هقيسها بإيه؟ على طول تقول لي بحاجة اسمها مقياس المطر. طيب الرياح يا مستر، الرياح في هنا سؤالين. لو عايز أسأل عن سرعة الرياح يبقى الأنيميتر. صعب ده؟ مش صعب. طب الاتجاه، لو عايز أعرف اتجاه الرياح، الهواء خارج منين رايح فين. هنا عندي حاجتين مش حاجة واحدة، اللي هي لا إما دوارة الرياح لا إما جورب الرياح. هنا عناصر المناخ وازاي اقيسها. طب يا مستر انت قلت لي من شويه ان انا ممكن اعرف درجه الحراره بكره مش النهارده، هو الترمومتر بيقيس النهارده. طب بكره وبعده دي انا اعرفها ازاي؟ اقول لك ان في تكنولوجيا حديثه بيستخدموها الخبراء عشان يعرفوا درجه الحراره مثلا او عناصر المناخ، زي الاقمار الصناعيه. ايه هي الاقمار الصناعيه؟ اقول لك الاقمار الصناعيه هي عباره عن اجهزه كده بتدور حوالين الارض في الفضاء، وهي بتدور بتلم معلومات. المعلومات دي اسمها عناصر المناخ. طيب ايه اللي بيحصل بعد ما الم المعلومات دي؟ اوديها محطات الارصاد. محطات الارصاد دي مباني كبيره بتعمل ايه؟ بتجمع البيانات، بتاخد البيانات دي وتحللها باستخدام اجهزه كمبيوتر، وبعد ما تحللها تقدر تتنبأ بعناصر المناخ بكره وبعده والاسبوع الجاي ويمكن الشهر الجاي ويمكن السنه الجايه كمان، وتتوقع الاحوال الجويه في المستقبل. دي محطات ايه؟ محطات الارصاد. طب ايه كمان ممكن استخدمه في التكنولوجيا الحديثه؟ كمان عندي برامج الهاتف اللي على التليفون اللي احنا قلناها من شويه. مش انت التليفون بتاعك ممكن تعرف بيه درجه الحراره بكره؟ طب البرامج دي موجوده، حتى لو مش موجوده على التليفون تقدر تحملها. يمكن تحميل البرامج على التليفون اللي بتقدر تعرف عناصر الطقس إذا كان بالرسوم المتحركة أو الخرائط التفاعلية. دي اسمها التكنولوجيا الحديثة في قياس الطقس. عندنا كم حاجة بنستخدمها عشان نعرف عناصر المناخ، اللي هو الحرارة والأمطار الحرارة والأمطار والرياح. 3 حاجات. أول حاجة الأقمار الصناعية. الأقمار الصناعية تاني هي عبارة عن أجهزة بتدور حوالين الأرض، وهي بتدور بتعمل إيه؟ بتجمع معلومات. طيب تاني حاجة ممكن استخدمها كتكنولوجيا حديثة هي برامج الهاتف، اللي هو التليفون بتاعي محمول في تطبيقات برامج بتقدر تعرف لي المناخ بكرة بعده، وده من خلال الرسوم المتحركة والخرائط التفاعلية. طيب تالت حاجة وهي محطات الأرصاد الجوية، ودي مباني ضخمة. طب بتعمل ايه؟ بتجيب المعلومات اللي جمعتها الأقمار الصناعية وبتحللها وتقدر تعرف لي أحوال الجوية في المستقبل. صعبة التكنولوجيا الحديثة في موضوع عناصر المناخ؟ أعتقد إن هي مش صعبة وأنت فهمتها لأنك شاطر أو شاطرة. طيب هل إحنا عندنا في مصر بقى يا شطار محطات أرصاد؟ عندنا محطات أرصاد، وعندنا المحطة دي بنسميها الهيئة العامة للأرصاد الجوية المصرية. دي موجودة في مصر؟ موجودة في مصر. طيب احنا عارفين ان دي خريطة محافظات مصر. طيب الهيئة العامة دي لها فروع؟ اقول لك لها فروع في معظم محافظات مصر. طب بتعمل ايه الفروع دي كلها؟ الفروع دي كلها بتتنبأ وتتابع الأحوال الجوية في كل منطقة هي فيها. يبقى تاني أنا عندي هيئة عامة للأرصاد بس لها فروع كتير. طيب خدمة الأرصاد الجوية مين بيستفيد منها؟ مين بيهتم بحكاية الأرصاد الجوية؟ أقول لك كل الناس،
السياحة بتهتم جدا ان هي تعرف الارصاد الجوية عشان تتابع السياح اللي عندنا بحالة الجو. كمان الزراعة، ايه ده؟ كمان الفلاحين، طبعا الفلاحين بيحتاجوا يعرفوا معلومات عن المناخ عشان الارض بتاعتهم والمحاصيل بتاعتهم. كمان صيد الاسماك بيحتاج الارصاد. ليه؟ عشان يقول له السفن ما تطلعش النهارده عشان في عاصفة مثلا. طيب كمان النقل، اذا كان النقل البحري او الجوي، يعني لو في عاصفة هل الطيارة تقدر تطير؟ لا، ما ينفعش. كمان الصناعة، بعض الصناعات بتهتم بايه؟ بالارصاد الجوية. ده صعب، اعتقد ان هو مش صعب، وعرفنا ان الحاجات دي كلها بتهتم بخدمات الارصاد الجوية، اذا كانت سياحة، زراعة، صيد اسماك، نقل، صناعة. الجزء ده كمان في حاجة صعبة، اعتقد ان هو مش صعب. طيب عشان اتاكد ان هو مش صعب، متعودين نعمل ايه؟ نحل اسئله. طب بينا نحل شويه اسئله عشان اتاكد انك فهمت الدرس وانت شاطر. يلا بينا. المجموعه الاولى، السؤال الاول، اختر الاجابه الصحيحه مما بين الاقواس. 1. الطقس والمناخ يختلفان في حراره، رياح، المطر، المده الزمنيه. انا سمعتكم، هي فعلا مده زمنيه. الطقس مده قصيره، المناخ مده طويله. 2. يمكن توقع الأحوال الجوية في المستقبل القريب من خلال الأنيميتر، ولا جوارب الرياح، ولا ميزان الحرارة، ولا الأقمار الصناعية. طبعا الأقمار الصناعية تقدر تتنبأ. 3. الأنيميتر جهاز يساعدنا في قياس كمية المطر، ولا سرعة الرياح، ولا درجة الحرارة، ولا اتجاه المطر. طبعا سرعة الرياح. 4. معظم مناخ الأراضي المصرية ينتمي للمناخ استوائي، مداري، صحراوي، بحر متوسط. معظم مصر ينتمي للمناخ الصحراوي الحار الذي يتميز بأنه معتدل، ممطر شتاء، حار جاف صيفا. ده صعب مش صعب. واحنا كده نكون وصلنا لنهاية الدرس بتاعنا اللي هو سهل جدا، طقس المناخ. بفكركم انه عشان نكمل مع بعض ما تنساش تشجعنا باللايك والشير وسبسكرايب، وتشير الفيديو مع كل اصحابك عشان يستفيدوا. محتاج اي حاجة، محتاج اي جزئية، سيبها لي في التعليقات. دائما وابدا اولياء الامور والطلاب الاعزاء في سلام، في تفوق دائما وابدا. الى اللقاء في درس جديد. سلام.